بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان المتابعين، احبائنا وشعرائنا وكل المهتمين بالشعر الشعبي، بيت الشعر واللي ينبثق من مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم للمعرفة يسعد ويزخر بالشعراء المبدعين اللي منورين ومتشرفين بهم في هذا المجلس. مساكم الله بالخير جميعا، مرحبا وسهلا وحياكم الله وبرك الساعات. ونحن الحقيقة لا صوت يعلو على صوت القصيد والشعر في هذا المحفل، والأقصر في كل الشعراء، كلكم خير وبركة ونحن متشرفين بكم جميع. ونحن بناخذها كذا من أكبرنا الشاعر محسن الحمري من مملكة البحرين. أبرك الساعات، وودنا نسمع منك قصيدة في هذا اللقاء. أقول الجو رومانسي ومحتاج لك حيل، لا تعتذر وتقول قدر ظروفي، لو كان لي قدرة جريت المحاصيل، ولا يطول عند بابك وقوفي، علق على شماعة الحظ منديل متبلل بدمعات خوفك، وخوفي كانك مثل حالي، كرهت المراسيل وشوقك يحدك كل ليلة لشوفي، افتح أزارير الصدر للتعاليل واطلق هموم سنين تحني كتوفي، البرد وطيوفك مع وحشة الليل تمكنوا بعدك وصاروا ضيوفي، حاولت دونك بالصبر أعدل الميل وأشب قيفاني ودفي كفوفي، ما حدني أخيل وترقب السيل إلا غلاك اللي نبت وسط جوفي، أنا غصن ذابل على ضفة النيل لما يلتني الريح تسقط حروفي. سلامتكم. صح الله لسانك. قصيدة طيبة وجزلة من الشاعر محسن. وننتقل ل يعني شاعر أيضا اعتز فيه ونفتخر فيه في الإمارات، وكل الشعراء هنا إن شاء الله كبار بقصيدهم، وهو كذلك من الشعراء الكبار إن شاء الله بأخلاقه وبقصيده. ونرحب في شاعرنا سالم الكعبي، ونودنا نسمع قصيدة من إبداعه. تفضل. مشكور يا أبو شهد. أقول أنا ملاحظ عليك أشياء من مدة، والقلب كل ما يريد يعاتب أرده، ما أقول بأنك مقصر لكن مقصر، أنا مثل من يبا يزعل ولا وده، ما أقول بأنك مقصر لكن مقصر، أنا مثل من يبا يزعل ولا وده، أرجوك لا يغضب إحساسك من إحساسي، أنا ترى لا مع ظرفك ولا ضده، اللي أعرفه بأنك صرت ما تدري كم حاجز يصنعه بعدك وأنا أهده، اللي أعرفه بأنك صرت ما تدري كم حاجز يصنعه بعدك وأنا هده، حبل الوصل في يدي ما بتركه لكن أتعبني الوقت كم يرخيه وأشده، حبل الوصل في يدي ما بتركه لكن أتعبني الوقت كم يرخيه وأشده، أرجوك حاول علشان ما نخسر مشاعرنا، ثم ينفتح باب ما نقدر على سده، وإن كان هذا العتب يزعلك خله نصبر على وضع من هواه ونوده، والقلب لو حاول يعاتبك لا تحاتي، العهد والود والأشواق بترده. سلامتكم. صح الله لسانك. وننتقل للشاعر عبد الله الخالدي ونسمع من قصيدة. شو عندك من قصيد؟ حودنا في الغزل ولا أحد عنده شعور ثاني؟ نعم. بس عليكم بالخير مرة ثانية. ويقول جيتك وأنا مشتاق يا نور عيني، على جناح اللي تقص المسافات، جيتك وبعوضك وتعوضيني، واعتبري اللي فات يا فرحتي مات، جيت أجمع سنينك وباقي سنيني، الله لا يستر على الشوق بالذات، من وين أجيب عيون تخفي حنيني، فضحني ومعاد بالعين عبرات، جيت أسألك يا روحي تسامحيني، البعد غربنا كفاية متاهات، كان أصغر همومي أجيك وتجيني، واليوم أكبر همي يوصل أبيات، تركض عقارب غيبتك في يميني، دقيقة واحدة تجي 5 ساعات، عودي علينا يا السحاب اللي جيني، باسم الغلا جيت أعتذر 10 مرات، الحظ شين وحط عينه بعيني، ما عاد لي وجه انشده عن مسرات، حتى الشعر في غيبتك ما يبيني، ليت الشعر بالطيب مثل الإمارات، حتى الشعر
حتى الشعر في غيبتك ما يبيني، ليت الشعر بالطيب مثل الإمارات. لا تواصليني بس لا تقطعيني، ودي لا تواصليني بس لا تقطعيني، خليني أشوفك كذا حسب الأوقات، وإذا حسبت العمر لا تحذفيني، أصدق محطات الغرام البدايات. سلامتكم. أحسنت على القصيدة الطيبة هذه. وإذا أنت توصف الإمارات بالطيب، فأهل البحرين والبحرين موصوفة من أول بالطيب وبالخير. نعم، ساس الطيب كله مثل ما تفضل الشاعر سالم. الصوت الطيب والحضور الجميل، وشاعرنا ومبدع الشلات علي بن غشوم، نحن يعني سعيدين بشوفك اليوم، ودنا أيضا تعطر مسامعنا وتشنف يعني آذاننا بصوتك وشلاتك. السموحة منك الغالي لازم اسريد وانت وديعك، للسفر شديت ترحالي وانت ما تدري عن ربيعك. أمسيت ديارك الحالي قصدي أود مرابيعك، لنا الدمع همالي وارتوت من مراقيعك. أشهد إن زاد غرب بالي من قطعتك وتمنيعك، دوم ببقى ما زر دلالي يمكن يرجعك تصويعك، ودوم ببقى ما زر دلالي يمكن يرجعك تصويعك. والله اني ضقت من حالي كيف اسافر دون توديعك. أبدعت وأمتعت شاعرنا ويسلم الصوت والحضور الطيب، وإعلامي جميل وشاعر له بصمة طيبة يونس العيد. يعني نحن سعيدين بشوفك ومتشرفين بحضورك، وأكيد بيزداد يعني فرحنا وسعادتنا بالاستماع والتأمل في أبياتك الطيبة وقصيدك الجزل إن شاء الله. شو عندك من قصيد شاعر؟ يممت وجهي للحبيب الأول، يممت وجهي للحبيب الأول، والشوق يا درب الرفاع ضرير، بصيرتي بالحب قادت قلبي وعقلي رغم كل الظروف بصير. عادي أحس الضيق لكن ودي أحسسك بالضيق، كيف يصير مصير شعري يحزن بغيباتك؟ يا هل ترى راضي يكون مصير؟ أدركت في سلم المحبة حاجة، الحب أحلى لا غديت فقير، سياسة الغياب خلى الذات يعيش من بعض الأمور حسير. استرجع اللحظات ذكرى ذكرى وتهب نفحات السنين عبير، أمر بيتك كاشخ ومتعطر وأحس إني يا الحبيب أمير، وارجع وانا ضايق وميت حسرة كبير. يا أنبا الجريح كبير ما يتكلا ناويين أطمن، قلبك بغيباتي عساه بخير. اللي يمر بيت الحبيب الأول في ذمتي من الحنين كثير. سلامتكم. شكرا لشاعرنا يونس، لكن ما ظني عاد درب الرفاع ضرير كله نور ما شاء الله، وشوارع البحرين واهل البحرين كلهم نور ومنورين اليوم وابرك الساعات. مشكورين على حضوركم شعرانا وتشرفنا بكم بهذا اللقاء، وشكرا لبيت الشعر اللي جمعنا مع هذه الكوكبة الطيبة من الشعراء المميزين، ونلتقيكم ان شاء الله في مناسبات قادمة باذن الله تعالى. مشكور.